صباح الخير. صباح الخير. الاستاذ شكري رئيس التحرير الاقيه فين؟ هتلاقيه عندك في اخر الصاله. معلش اسف، اصل انا ما اعرفش شكله. اول ما توصل له على طول هتلاقيه وهتعرفه، لانه على طول بيتخانق مع اللي حواليه وبيزعق. فين الاستاذ رفاعي بتاع الرياضه؟ فين الاستاذ رفاعي بتاع الرياضه؟ لسه ما وصلش يا فندم. لسه ما وصلش؟ قلنا نتجمع وهيطلع ولسه ما وصلش. لسه المقاله بتاعته ما نزلتش. هندور عليه. حاضر يا فندم. لسه هتدور عليه؟ صباح الخير يا استاذ شكري. افندم، انا طارق منصور. انت فين يا استاذ؟ فين الموضوع؟ انا من ساعتها قاعد في المستشفى جنب اوضه الكابتن عادل، بس ما قدرتش اقابله لانهم مانعين عنه الزياره تماما. يعني ما جبتش الموضوع؟ حضرتك انا حاولت ادخل له ولو 5 دقايق ما امكنش. وما اتصرفتش ليه؟ اتصرف ازاي؟ تقابل الدكتور اللي بيعالجه، تقابل ابوه، تقابل امه، تقابل حد من زمايله اللعيبه. حاضر، هروح المستشفى تاني واحاول اقابل اي حد. انت لسه هتروح وتحاول؟ الناس جرالها ايه؟ انا مش عارف الجندان ده بقى كلهم مغيبين ليه؟ يا استاذ شكري. افندم، انا كنت النهارده عند الكابتن عادل في المستشفى، واتكلمت مع الدكتور بتاعه وعرفت حالته بالظبط، واتكلمت كمان مع خالته، ممكن اكتب لحضرتك كل ده حالا. وما نضغطش بالصبح ليه؟ ما هو انا بس تعال. اقعد. خد اكتب كل اللي حصل بينك وبين اللي اسمه ايه ده عادل، وكل الكلام اللي قاله لك الدكتور بتاعه واللي قالته لك عمته وعمه وكل الناس. اكتب كل اللي تعرفه، بس مش ضروري الصياغه، مش ضروري الصياغه ولا الاسلوب، اكتب اي حاجه. بس انا وعادل متربيين مع بعض. مش مهم تكونوا متربيين ولا لا، اكتب بسرعه خلصني. خلصت ولا لسه؟ ايوه يا رشاد، ابعت لي حد من الجامعه ياخد المقاله بتاعت كابتن عادل. ايوه يا سيدي، انا مش عارف الناس مهتمه بالكوره وبتوع الكوره كده ليه، بس بسرعه كده. استاذ شكري. نعم. عجبك المقال؟ هو اسلوبك مش بطال. انت قلت لي اسمك ايه؟ طارق منصور. انت بتشتغل معانا هنا؟ لا يا فندم، انا لسه عاوز اشتغل معاكم هنا. كويس ان انا لقيت واحد عايز يشتغل معانا في الجورنال ده. ما يهمكش الهيصه والزيطه والزنبليطه دي، دول كلهم ما يجوش غير بالزق زي العربيات العطلانه. البركه في سعادتك يا استاذ شكري. انت هتبقى صحفي مش وحش.